بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنستكمل الموضوع بإذن الله اللي هو البلاستيك ثيري، وهنتطرق إلى أشكال تانية من البيمز. بس كنت عايز أنوه على المواقع اللي ممكن تفيد حضراتكم، اللي هو موقع بتاع الدكتور سي كابراني بيشرح Structure Analysis 3 Structure Analysis 4، وده الموقع بتاعه http://colincaprani.com اللي أنا باخد جزء من محاضراته بشرح فيها، وده الموقع هوريه لحضراتكم. Structural Engineering وريسيرشز، وادي برضو اللينك بتاعه ظاهر قدام حضراتكم. نرجع تاني للديفينيشنز بتاعتنا. في طريقة لحساب البلاستيك لود انكريمنتال، انك انت تقدر تحط انكريمنتس، تبتدي بلود وتزود وتشوف الام ييلد وصل لقد ايه، فتقدر تحسب منه البي ييلد. بعد اللود اللي بيسبب ام ييلد بتزود لغايه ما تشوف فين الام بلاستيك، وتقدر تطلع الميكانيزم. بس في طريقتين، طريقه اللي هي الايكوليبريم او statical method. فبيقول لك in this method free and reactant bending moment diagram are drawn. These drawings are overlaid to identify the likely location of the plastic hinge. زي ما قلت لحضراتكم المره اللي فاتت، بترسم البندنج مومنت وبتركب المومنت سواء النيجاتيف بوزيتيف، بتركبه على بعض وتشوف اللوكيشن بتاع اللود اللي ممكن يسبب بلاستيك، زي ما هنشوف هوري حضراتكم مثال ان شاء الله. This method therefore satisfy the equilibrium criteria for the first leaving of the two remaining criteria. نمرة 2 الكينيماتيك او الميكانيزم ميثود، اللي هي الطريقه اللي احنا اتكلمنا فيها اللي هي الفيرشوال ورك، ودي طريقه ظريفه جدا. بس الطريقه الاولانيه لازم تكون عارف البندنج مومنت زي ما هنشوف. مثال: كاميرا فيكسد من A وفيها رولر من B، وتحت تأثير لود B على مسافة L على 2 و L على 2. المطلوب حساب البي كولابس والام بلاستيك ريليشن بتاعتها مع اللود باي ستاتيك ميثود. الاولاني طريقه الستاتيك ميثود نستعملها ازاي؟ لازم بالنسبه للمومنت لازم اكون عارف الام ايه النيجاتيف قد ايه، وبعدين بنزل بالبي ال على 4 بجيب الام بوزيتيف. يبقى لازم عشان استعمل طريقه الستاتيك، خصوصا في الستاتيكالي انديترمينت، لازم يكون عندي فكره بالنسبه للنيجاتيف مومنت اخباره ايه. الام ايه في الحاله بتاعتنا دي 3 على 16 بي ال. عشان اجيب الام سي بنقول ان الكاميرا دي اللي هي فيكسد من هنا ورولر من هنا، هي اصلا عباره عن سوبر بوزيشن لوضعين. الوضع الاولاني ان هي الكاميرا تحت تاثير بي، ونتيجه الفيكسيشن هتضاف عليها وضع ان هي سمبلي سبورتد بين هنج ورولر، بس عليها اند مومنت ام ات اي. يبقى الاثنين دول بيتجمعوا بعض يدونا الشكل بتاعنا. وبالتالي عندنا 2 دايجرام. المومنت اللي هو ام اي 3 على 16 بي ال، نتيجه الوضع ده بتروح حاطه في الجزء اللي على اليسار وتوصل بصفر. ونتيجه الوضع الثاني عندك بي ال على 4، نتيجه ان انت عندك لود هنا، يبقى هنا بي على 2 وبي على 2 تضرب في ال على 2 تديك بي على 4، تعمل سوبر بوزيشن. وبالتالي احنا قدرنا نقول ان الام سي بيساوي 532 بي ال. قلنا ان عندنا بوزيتيف بي ال على 4 وخصمنا منه نص القيمه دي اللي هي نص 3 على 16 يعني 3 على 32، وبالتالي اداني ال 5 على 32. الوضع بتاعنا قعد الراجل يزود في اللود لغايه ما وصل لللود اللي هو بيسبب له ام بلاستيك، فيرست ام بلاستيك، وعط الميكانيزم. بالنسبه لهنا بقى تعالى نشوف الميكانيزم بتاعنا اخباره ايه. اول حاجه عدد السبورت هنا فيكسد، وعدد الرياكشن 3،
وهنا السبورت رولر الرياكشن ب1 يبقى 3 زائد 1 ب4. 4 ناقص 3 اللي هم سيجما اف اكس والاف واي والمومنت، يبقى انا محتاج يبقى عندي هنا 1 انديترمنسي. بيقول لك زود 1 على الانديترمنسي، يبقى انت محتاج 2 هنج عشان تخلي السيستم يحصل فيه كولابس. طيب اول هنج دايما عند الحمل اللي بيسبب اقصى موت، عاده هو اللي بيسبب ماكسيموم موت، فبحط هنج هنا. والهنج الثاني اللي هو عند الفيكسد، فبقى عندنا 2 هنج. وبالتالي عند الكولابس هيبقى المومنت البلاستيك او الفيلير هيحصل عند الجزء اللي في الفيكسيشن هيكون نيجاتيف او اتجاه ديل السهم لفوق، والتاني هيكون هنا عند الايه، عند السي. زي ما رسمنا هنا الاثنين بيندنج مومنت، واحد نيجاتيف واحد بوزيتيف. هو بيقول لك في الطريقه دي حط الاثنين بيندنج مومنت في اتجاه واحد، بمعنى ان انت بتنزل الاثنين بيندنج مومنت، تاخد النيجاتيف تحطه مع البوزيتيف فبترسمه. فعندنا هنا الام بلاستيك هنا رامي على الصفر، وعندنا الدياجرام ده صفر وبي ال على 4. قال لك اذا كان ده ام بلاستيك فده نصه، لان احنا ال على 2 يبقى نص ام بي. وانا عندي هنا البوزيتيف الجزء ده اللي هو الام بي، والتوتال بي ال على 4، يبقى نص ام بي زائد الام بي بيساوي بي ال على 4. ايه اللي حصل من هنا؟ ان انت كنت الاول وصلت لام بي وصلت، وبقى نتيجه بي ال على 4 رحت نازل لتحت. تمام. يبقى من العلاقه دي نص ام بي زائد الام بي، الاثنين مجموعهم مساوي بي ال على 4، قدرنا نجيب قيمه الام بي بتساوي هنا 2 على 4 بنص، وضربناها في 3 بقت سدس، يبقى الام بي بيساوي سدس بي ال. يبقى اصبح البي في حاله البلاستيك بيساوي 6 ام بي على ال. عايزين بقى نحل الطريقه الثانيه اللي هو بيقول لك عليها طريقه الكاينيتيك، زي ما هنشوف هتبقى اسرع سنه. دلوقتي اتفقنا هنحط واحده هنج هنا وهنج هنا، وده البي بتاعنا. نتيجه الكولابس هيحصل ديفليكشن دلتا، والميكانيزم هيحصل فيه انهيار نتيجه الاثنين هنج دول. وفي ساعه الانهيار يبقى عندك هنا ثيتا، والثيتا بتساوي تان ثيتا لما عشان الزاويه صغيره، بما ان دي الديفليكشن دلتا هنا ال على 2، فالتان او الثيتا بيساوي دلتا ال على 2. نتيجه السيمتري دي هتبان هنا، لان حصل انهيار والكاميرا نزلت قيمه الدلتا دي. لكن اللي يهمني في الايكويشن انه الاكسترنال ورك بيساوي الانترنال ورك. الاكسترنال ورك اللي هو البي في الدلتا بيساوي الانترنال ورك اللي هو المومنت اللي تسبب نتيجه حدوث الديفليكشن. عندنا ام بي في ثيتا زائد ام بي في مجموع الاثنين ثيتا، لانه الاكستنشن هنا الزاويه الخارجيه بتساوي مجموع الاثنين دول في 2 ثيتا، يبقى ام بي ثيتا زائد ام في 2 ثيتا، يعني في الاخر ام بي 3 ثيتا تساوي بي بي في دلتا، يعني 3 ام بي. والثيتا بتاعتنا قلنا ان هي 2 دلتا على ال، الدلتا طارت مع الدلتا، يبقى اديني البي بي يساوي 6 ام بي على ال. ودي نفس النتيجه اللي حصلنا عليها باستعمال طريقه الاستاتيك. طيب واحد عايز يشيك دلوقتي بعد ما حليت المساله ده، عايز اجيب الرياكشنات عشان اقدر اشيك على اللوكيشن بتاع الهنج. اول حاجه البي الرياكشن بتاعها بي على 2 وبي على 2، لكن المومنت اللي هو الام بي ده نتيجه انه لف هنا عمل لي رياكشن ام بي على ال هنا وام بي على ال هنا عشان يقاوم البتاع ده انتي كلوك وايس. الثاني لو خدت المومنت هنا عشان او خلينا ناخد المومنت هنا، يبقى الام بي بيلف كده، يبقى الرياكشن اللي هو انتي كلوك الرياكشن كلوك وايس هيبقى بي على 2. طيب تعالى بقى، بما ان احنا عرفنا البي على 2، عندي الام بي على ال اللي هو الرياكشن اللي بيقاوم تاثير الام بي،
وعندنا البي على 2. البي عرفناها ان هي 6 ام بي على ال، هاخد نصها يبقى 3 ام بي ال، فكأني عندي رياكشن توتال في الطرف الشمال 4 ام بي على ال. تعال نشوف الطرف اليمين. عندنا البي على 2 وده زي الكابل، واحد نازل فوق واحد تحت، يبقى ده نازل لتحت بام بي على ال، وبالتالي الرياكشن طالع فوق 2 ام بي على ال. نشوف لو عايز تشوف المومنت، المفروض ان المومنت هنا عند السي بيساوي ام بلاستيك. طيب الام بلاستيك اللي هي جايه من هنا و4 ام بي ال على ال، خد المومنت هنا، يبقى عندك هنا كلوك وايز 4 في نص ب2 وناقص ام بي، هدي لك ام بي اللي هي جايه كده عشان تتزن، يبقى عايزه ام بي يقابلها، لان احنا ملزمين بالاتزان عند سي، وبالتالي الكلام بتاعنا صح انه في اتزان في سي. هي اعتبرها زي الانترميديت هنج. تعال بقى من الطرف تعال من الطرف اليمين واعمل الاتزان. عندك هنا 2 ام بي على ال، اضربه في ال على 2 هيدي لك ام بي، جاي لك كده نتيجه اللود جاي لك كده، عايز الاتزان بتاع ام بي من الناحيه الثانيه، وبالتالي هنا الاتزان متحقق بالاثنين. نشوف موضوع definition. اذا حبيت بقى تدي numerical numbers، فقال لك اذا اعتبرت ان الوركينج لود 32 لنفس الكاميرا دي، وان طول الكاميرا متر، وانا مدي لك الام بي البلاستيك 9 كيلو نيوتن متر نتيجه القطاع، وانت حاسبه بالاف ييلد وضربت في مثلا قطاع مستطيل، قلت بي دي سكور على 4، وضربت في الاف ييلد طلعت الرقم ده اللي هو مثلا 9 كيلو نيوتن متر، والام ييلد كان عندك السكشن مودولس اللي هو بي دي تربيع على 6، ضربته في الاف ييلد فجبت الام ييلد قلت 7.5، وعندك لود 32. فبيقول لك في 2 اكسبريشنز مهمين. ايه هما؟ في حاجه اسمها اللود فاكتور، اللي هو اللود فاكتور فور بوسيبل كولابس ميكانيزم اي denoted by لامدا، اللي هو الكولابس لود البي بي على الوركينج لود اللي انت بتبتدي بيه، بيسميه لامدا. يبقى عشان يوصل ده للام بلاستيك يفضل يزود في الاحمال لغايه ما يوصل لل 32 ضرب اللامدا دي اللي هي البي. طب احنا دلوقتي حسبنا الام بلاستيك، فالام بلاستيك بتاعتنا كانت 6 ام بي، البي بلاستيك عفوا 6 ام بي على ال. انا عندي الام بي بتاعي 9 والال متر، يبقى 6 هنا 54 كيلو نيوتن، يبقى الحمل اللي هو بيوصلني انه يحصل بلاستيك هو 54. يبقى لو خدت ال 54 دي قسمتهم على 32 هيديني اللامدا، وبالتالي تطلع 1.6875 اللي هو اللود فاكتور. طب ايه الحاجه الثانيه؟ بيقول لك الفاكتور اوف سيفتي ان هو الفيرست ييلد لود على الوركينج لود. طب مين اللي بيحصل له ييلد الاول؟ عند الفيكسيشن ولا عند السي؟ اولا الييلد عشان الهنج دي تحصل زي ما اتفقنا هيحصل الام بي ويحصل الام بي، يعني ده يعني المفروض ان هو عدى الام بلاستيك، عدى الام ييلد، يعني الام بلاستيك يحصل بعد الام ييلد. فاول ام ييلد هنقول ان هو بما ان قيمه النيجاتيف دي 3 على 16 بي ال، ودي 5 على 32 بي ال، دي اكبر من دي، فاذا تصورنا عملنا ايكويشن قلنا ان الام ييلد بتساوي 3 على 16 بي ييلد في ال، يبقى في الحاله دي هنساويها بالقيمه اللي هو مديها لنا اللي هي 7.5، يبقى هنقول 7.5 ام ييلد بتساوي 3 على 16 بي ييلد في اللينث اللي هو متر، هنجيب البي ييلد 40. في نفس الوقت تعالى نشيك على النقطه دي، لو انا حاطط لود 40 يبقى المومنت بتاعي كام؟ البوزيتيف، ما احنا جايبينه من الاول ان هو 5 على 32 بي ال، فال5 على ال 32 في ال 40 يديني 200 على 32 6 25، ده الام
اقل من الام ييلد بتاعنا، لان الام ييلد بتاعنا 7.5. وبالتالي الفاكتور اوف سيفتي يساوي ايه؟ الفاكتور اوف سيفتي، فاكتور اوف سيفتي هيساوي الفيرست ييلد لود اللي هو ال 40 على اللود بتاعنا اللي هو ال 32 الوركينج لود. يبقى في الحاله دي لو قسمت يبقى هنا 5 على 4، هنا 1.25. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.